السلام عليكم. النظام اليوم قال كلمته، واللي نحن متأكدين أنها مش تكون آخر كلمة. أما زاد التوانسة قالوا كلمتهم. اليوم وقت اللي خرجت أنه مش يقعد حتى 2014، مئات التوانسة اللي معايا وقتها كلمة واحدة spontanée وخرجت directe. توا بن علي على برا، تعاودت قداش من مرة، توا بن علي على برا. هذا le mot d'ordre، وهذه كلمة التوانسة، وهذه الكلمة اللي مش تمشي، خاطر نحن اليوم اللي نقروا، نحن اليوم اللي نقروا. شفنا بعد ساعة وربع كرتوش مازال يخيط، الأخبار بكلنا من عنا من برشا مناطق من الجمهورية، كرتوش مازال يخيط. اعتقالات وقتها تصير، هاي الديمقراطية، هاو شو تقال لهم، هاي الديمقراطية اللي قال لكم عليها من بوليسية. هذا بكري صار ساعة وربع فقط بعد الخطاب نتاعو. كلمتنا التوانسة قلناها، توا بن علي على برا. يقولوا بن علي على برا مش كشخص فقط، كشخص وكنظام، نظام اللي هو ال racine نتاعو هو التجمع، التجمع وبن علي على برا، التجمع وبن علي على برا. حطوا لنا الدولة هي التجمع والتجمع هي الدولة. هذاك يلزم يتفصل اليوم، ويوم يلزم يتفصل، وغدوة في تونس العاصمة كلمة واحدة، توا بن علي على برا. هذه كلمتنا وهذه آخر كلمة عنا، توا بن علي على برا. ال cortège ات اللي عملوه العباد كلها اللي في المدن وين خرجت les cortèges، قالنا ديكور، كرهب حاضرة، كل شيء حاضر من قبل. مسرحية ما تتعداش على كان على واحد أهبل ولا بيستعبط خائن باش أنه يتعدى عليه مسرحية كيف نكيكا. كلمة واحدة اللي هي كلمة التوانسة، مش كلمتي أنا. اليوم نتكلم أما 1000 واحد وأكثر من 1000 واحد كانوا بكري حاضرين، صالة كحلة بالعباد. كلمة واحدة، توا بن علي على برا. ما عادش رانا بهالل باش أنك تقولنا هكا ويعطيك الصحة كي تفرشها ذهب. توا بن علي على برا، آخر كلمة عنا، والسلام عليكم.